السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. البراكين أحد الظواهر الطبيعية المرعبة لجميع البشر، فهي عبارة عن تشققات في قشرة الكواكب مثل الأرض، وتسمح بخروج الحمم البركانية الموجودة في أعماق القشرة الأرضية إلى خارجها. ويوجد في العالم نحو 500 بركان نشط. 3/4 توجد فيما يطلق عليه اسم حلقة النار في المحيط الهادي، وربما لم ترى من قبل البراكين في صورتها الأكثر عنفا، ولكنها عندما تصبح كذلك فقد تدمر مدنا بأكملها في رمشة عين، وتغير المناخ العالمي، وتؤثر بشكل خاص جدا على اقتصادات البلدان. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أسوأ انفجارات بركانية في تاريخ البشرية. بركان كراكاتوا أحد أكبر البراكين في تاريخ العالم. انفجر هذا البركان في عام 1883، ويعد هذا من أعنف الانفجارات ومن أكثر الثورات تدميرا في التاريخ المسجل، فقد أطلق البركان سحابا من البحار والرمال عاليا في الفضاء، وتدفقت صخور حمراء من الحمم في الهواء، فكانت مثل عرض للألعاب النارية. ولم يشعر السكان في بداية الأمر بالقلق الشديد، فقد اعتقدوا أنهم لم يكونوا في خطر من ذلك الانفجار. ثم زادت حدة ثوران البركان، حيث بلغ علو سحابة الرماد المنبعث منه 80 كيلومترا في الفضاء. والناس المقيمون في الجزر المجاورة لم يروا أي ضوء للشمس لمدة يومين ونصف، وأصبح البركان ينفجر بصورة مستمرة حتى وقع انفجار ضخم كان من أقوى الانفجارات التي سمعها الناس على وجه الأرض. ولدى ارتجام الصخر الأحمر الحار بالبحر تولدت أمواج تسونامي غمرت الجزر المجاورة، وأغرقت ما يزيد عن 36 ألف شخص، وخلف وراءه 163 قرية مدمرة، بالإضافة إلى التأثيرات الواضحة للانفجار على العالم كله. بركان يولوستون هو بركان هائل يقع في حديقة يولوستون الوطنية في الولايات المتحدة الأمريكية، فقد تسبب ثوران هذا البركان في إخراج أكثر من 1000 كيلومتر مكعب من الحمم البركانية، مما تسبب في خلق ثقب بركاني على شكل منخفض كبير في الأرض. وقد انفجر هذا البركان منذ 640 عاما، ولحسن حظ كوكبنا ظل البركان الهائل خامدا بعدها إلى الآن. ويخشى العلماء من أن العملاق النائم قد يستيقظ يوما ما وسيطلق العنان للفوضى العالمية، ويتصاعد الضغط تحت يولوستون على مدى مئات الآلاف من السنين. وإذا بدأ البركان بالانفجار فإن الولايات المحيطة بمونتانا وإيداهو ستغطى بالصهارة البركانية والرماد، وسيقتل الانفجار الأول 90,000 شخص على الفور. لكن هذا لن يكون سوى بداية العاصفة، وسينشر الانفجار طبقة من الصهارة بطول 3 أمتار عبر 1600 كيلومتر. وهذا يعني أن رجال الإنقاذ سيكافحون للوصول إلى موقع الانفجار، ما يعرض المزيد والمزيد من المدنيين للخطر، وسيؤدي انتشار الرماد والغازات في الغلاف الجوي إلى إيقاف معظم الرحلات الجوية تماما. ويبدأ الشتاء النووي عندما يتم نقل الكثير من الرماد والحطام من الأرض إلى الغلاف الجوي، وقد يتسبب هذا في حدوث تحول مناخي، لأن البركان سيطلق كميات هائلة من ثاني أكسيد الكبريت في الغلاف الجوي، والذي يمكن أن يشكل رذاذا كبريتيا يعكس ويمتص ضوء الشمس. وفي النهاية سيؤدي هذا إلى انخفاض درجة الحرارة في جميع أنحاء الكوكب، ما قد يؤدي إلى عدم القدرة على زراعة المحاصيل، وفي النهاية انتشار المجاعة. فهذا البركان لديه القدرة على حدوث واحدة من أكثر الانفجارات فتكا في تاريخ البشرية. ولحسن الحظ فإن فرص انفجار يولوستون ثانية ضئيلة للغاية في غضون آلاف السنين القليلة القادمة. صار بركان طنبورة في عام 1815 على جزيرة سومباوا في إندونيسيا. كان واحدا من أقوى الثورات البركانية في التاريخ، فقد محى قبيلة بأكملها من الوجود، وتسبب في انفجار درجات حرارة الأرض عدة درجات خلال فترة وجيزة، علاوة على إحداث عدة مجاعات عالمية وأوبئة بمختلف أنحاء العالم. وكان قد وصل صوت انفجاره إلى جزيرة سومطرة التي تبعد عن موقع البركان حوالي 1930 كيلومترا، وقد تسبب في قتل أكثر من 71,000 شخصا. يقع بركان بيناتوبو على جبل في جزيرة لوزون في الفلبين. صار هذا البركان في عام 1991، وقد أطلق من داخله 16 كيلومترا مكعب من الرماد.
وكان البركان لمدة 500 عام على الأقل لم يكن له أي نشاط يذكر، ولكن في عام انفجاره حدثت عدة زلازل قوية في المنطقة، مما أعطى بعض الدلائل للعلماء بأن شيء ما من الممكن أن يحدث مستقبلا من هذا البركان، فقاموا بإخلاء السكان من حوله، ورغم ذلك توفي حوالي 850 شخصا من آثار انفجاره. منذ حوالي أكثر من 1600 عام قبل الميلاد انفجر بركان سيرا الموجود في جزيرة سانتوريني اليونانية، ويعد ذلك البركان من أكبر انفجارات بركانية في التاريخ، فلم تقتصر آثاره المدمرة على دفن مستوطنة منوى المجاورة تحت طبقة من الرماد على عمق 40 مترا فقط، بل ازدادت لتصل إلى تركيا ومصر القديمة، وأطلق دخانا كثيفا ومواد عالية في الجو، مما تسبب في حدوث انخفاض درجات الحرارة بالأرض، وأدى إلى حدوث تسونامي البحر الأبيض المتوسط الذي تسبب بتدمير وإغراق مدن مصرية وفلسطينية وسعودية بمياه البحر. نوفا روبتا هو بركان تشكل عام 1912 ويقع في شبه جزيرة ألاسكا. كان بركان نوفا روبتا أحد أكبر ثوران بركاني في العالم، وأدى الثوران الذي استمر 60 ساعة إلى طرد 15 كيلومترا من الصهارى والرماد في الهواء، فكان الانفجار قويا لدرجة أنه استنزف المواد المنصهرة من تحت البركان. وعلى الرغم من حجم الثوران البركاني لم تحدث وفيات بشكل مباشر، وقد أدى الانفجار إلى وجود سحابة كثيفة من الرماد أدت إلى الانخفاض التدريجي للرؤية إلى لا شيء تقريبا، كما أدى إلى ترويس مياه الشرب وتدمير الموارد الغذائية. بركان شانغبايشان يقع على جبل في كوريا الجنوبية. صار هذا البركان قبل 1018 عاما، حيث ألقى بالحمم البركانية على مسافة 200 كيلو مترا، وأطلق دخانا ورمادا وغازات كثيفة على مسافة 50 كيلو مترا، وقد وصلت آثاره إلى الدول المجاورة. تسبب ثوران هذا البركان في تكوين فوهة على قمة الجبل، والتي تمتلئ الآن بمياه على شكل بحيرة، وتعتبر وجهة سياحية طبيعية غاية في الجمال. يقع بركان سانتا ماريا في المرتفعات الغربية لغواتيمالا. اندلع بركان سانتا ماريا في عام 1902 وكان من أكبر الانفجارات البركانية. كان البركان خامدا لما لا يقل عن 500 سنة وربما عدة آلاف من السنين، وحدث أول ثوران له في التاريخ المسجل في عام 1902. يعد هذا البركان من عدة براكين موجودة على الطول الساحلي لهذا البلد، وقد شهد نشاطا مستمرا منذ ثورانه الأخير. أدى الانفجار إلى مقتل 5000 شخص بسبب إطلاق الكثير من الحمم البركانية. تكونت براكين جزر هاواي منذ 70 مليون سنة على الأقل فوق بقعة ساخنة تحت صفيحة المحيط الهادئ، وقد تكونت جزر هاواي واحدة تلو الأخرى أثناء تحرك الصفيحة المحيطية. ويجدر بالذكر أن النشاط البركاني ما زال مستمرا في تكوين جزيرة جديدة في هاواي. تصنف براكين هاواي من نوع البراكين الدرعية، وتعد أكبر البراكين على الأرض، ترتفع حوالي 9 كيلومترا فوق قاع المحيط وتتفاوت في الحجم. كما أن حديقة هاواي الوطنية هي واحدة من الأماكن التي يمكن للزوار أن يتواجدوا بها وجه لوجه مع البراكين النشطة. حاليا هناك في الجزيرة 3 براكين نشطة، أولهم بركان لويهي وهو بركان مغمور تحت الماء، وقد يحتاج بركان لويهي إلى آلاف السنين حتى يصل إلى مستوى سطح البحر وقد لا يصل إليه. ثانيهم بركان مونالاوا ويقع في وسط الجزء الجنوبي من جزر هاواي، ويعد هذا البركان واحدا من البراكين الأكثر نشاطا على الأرض، فقد انفجر 33 مرة منذ عام 1843 وسجل آخر ثوران له عام 1984. ثالثهم بركان كيلاوايا وهو واحد من البراكين الأكثر نشاطا في العالم، فقد سجلت سلسلة من الانفجارات المتعددة له خلال 245 سنة بلغت 62 ثورانا، أي أنه يصور بمعدل مرة كل 4 سنوات تقريبا، بالإضافة إلى بعض الانفجارات التي استمرت لفترات طويلة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.